لسلامتكم وقعدوا في دياركم. البليدة لن تذبل، وإن فقدنا رحيق بعض ورودها بسبب هذا الوباء فإنها ستزهر من جديد وسترسم حقولها وحدائقها أجمل صور الحياة. قلوبنا معكم بعد العاصفة، ستشرق الشمس بإذن الله. حماكم الله، حماكم الله، والدعاء لكم جميعا بالسلامة والصحة والعافية. من أجلك عشنا يا وطني، thank you.